قعدت الصبح تقريبا الساعة 6:10، وبما انه محرم خلص فلازم نشيل الرايات مال الامام الحسين. تعرفون انتم كل زين، اليوم اول يوم بالدوام مال المدارس ولازم الواحد يقعد نشيط. قررت اليوم من الصبح اروح للمخبز اجيب لي خبزات حارات حتى اتريق واروح للمدرسة. رحت السوبر ماركت ولقيت هاي المربى مال باذنجان، والصراحة تفاجأت، اول مرة اسمع مربى باذنجان. هاي المربى الثانية مال يقطين، وتقريبا اسعار الشيشات ب 7000 دينار اثنيناتها. كملت الريوق والحمد لله وشكر توجهت للمدرسة، وانا بالطريق تكرمون شفت هذنيك الكلاب لحقات هذا الكلب الاسود. خطيه من الخوف اجى قبل ختل يمي، ما يدري خطيه اذا جيت انا هسه عليه كلهن اخلي واشرد. طبعا لو ادري ان بيهن الصبح راح يلتمن علي كان جبت لنا اكل وياي من البيت. رحنا للمدرسة واستقبلنا الطلاب ورحبنا بيهم، وهنا أنا شوية حبيت اخطط قدامهم على السبوره، مجرد بس حبيت اعطيهم فكرة على الدرس مالتي. دق الجرس وهسه راح نطلع كل احنا للبيت. واول ما طلعت شفت هاي الحلوة قدامي كلش عجبتني. بالمناسبة اكثر حيوان احبه هو البزون. رجعت هسه للبيت حاليا وهسه راح اشيل الراية. اكتبونا بالتعليقات شلت الرايات مالتكم ولا بعدكم، ويدكم تكتبوا لي بالتعليقات شلون كان اليوم مالتكم بالمدرسة. بس احنا وصلنا لنهاية الفيديو، عم ابو لين شو لكم عم من الاخير، اذا عجبكم الفيديو سووا like.